Bonjour chers managers, مرحبا بكم في la série اللي خاصة بالفinancement et paiement internationaux. Donc مرحبا بكم في الفيديو الثامنة l'épisode الثامنة اللي غنهضروا فيها على le chapitre 3 les moyens de paiement. دونك نبداو لو كور ديالنا كيف قلنا ديجا راه ليبيزود اللي دازت هضرنا فيها على لو شابيتر الثاني. دابا غنهضروا على لو شابيتر الثالث، وكيف العاده بحال الشابيتر الثاني غنهضروا داكشي اون جينيرال، غنعطيو لي كومبوزونت ديال هذا لو شابيتر هذا. من بعد اللي بقى شي كيستيون نتريتيوها في الجروب حيت ما بقاش الوقت. دونك نبداو بايمون. كيفاش هاد لو بايمون؟ دونك ديجا فاش كتكون عندنا اون اوبيراسيون ديال اكسبورتاسيون سيتادير فونت دان بيان، دونك كيكون كنشدو بلاصتها لا كونتربارتي اللي هو المونطون ريلاتيف ا سو بيان. دونك كنعطيو كيجي الكليان كيكوموندي عندنا داك لو بيان ديالنا كنصيفطوه ليه وكيخصو يصيفط لنا الفلوس، خصنا نتخلصو من عنده. Donc chaque vente nécessite un encaissement de la contrepartie, il y a le montant. L'objectif du chapitre Haddad, c'est de connaître les différents moyens de règlement que l'entreprise peut accorder ou la proposer pour chaque client. Donc, نشوفوا les critères de choix. Donc les critères اللي عندنا de choix، عندنا le montant. كل ما كان le montant كبر ماشي الا كان لو مونطون كبير ماشي هو الا كان لو مونطون صغير. دونك لا سيكوريتي، دونك جو دوا غارانتير لا سيكوريتي كل ما كان لو مونطون كبير. جو دوا غارانتير جو دوا سيكوريزي لو مونطون ديالي، خصني نقلب على واحد لا سيكوريتي كبيره. اوسي لا كونفيونس ما بين لونتربريز و الكليان مع من غتعامل. الا كان ديجا ان كليون اللي تعامل مع لونتربريز بزاف، دونك راه كاين واحد لو دوغري de confiance. Sinon il a عمرها تعاملات معاه راه ما كايناش لا كونفيونس. دونك عاد عندنا لو كو حتى هو بيسكو كنقلب على لا سيكوريتي جو دوا بايي. دونك وكل موين اختاريتو عنده ان كو، غير هو كيختلفوا. كاين اللي عنده لو كو مينيم، كاين اللي عنده لو كو الفي، كاين اللي عنده ان كو موينمون الفي. دونك كل موين عنده لو كو ديالو. وعندنا لو بوفوار عاوتاني لو بوفوار دو نيغوسياسيون. il se peut que ان واحد لو فورنيسور واحد لو كليون يكون هو كي لا نيغوسياسيون ديالو عنده فيها البوفوار اكثر منا حنايا، دونك هو اللي كيفرض علينا لو موين اللي بغا هو، ما نقدروش نفرضوا عليه. في هذه الحاله كيكون لو بوفوار عندنا حنايا فابل بارابور لو بوفوار ديال لو كليون. سينون الا كنا حنايا اللي كنفرضوا لو بوفوار ديالنا، دونك راه حنا اللي كنفرضوا داك لو شوا اللي بغينا. Puisque qu'il y a la concurrence, donc le pouvoir de négociation qui contribue à habit حيت كاينين les concurrents. نشوفوا les moyens de paiement اللي كاينين. donc عندنا moyen d'encaissement وعندنا moyen documentaire. الفرق شنو هو الفرق اللي بيناتهم؟ عندنا l'encaissement كتكون انت كنختاروا ملي كنختاروا ان موين دونكيسمون كتكون لا سيكوريتي فيبل. دونك يسو بو كو اننا ما الفلوس ما يوصلوناش. دونك كيكون لو كو هابط بزاف، دونك كيكونوا موان كوتو. لا بروسيدور ديالهم كتكون رابيد، ما كتاخذش لنا بزاف ديال الوقت، و ما فيهش لا غارانتي، ما عندهمش اون غارانتي اللي بتضمن لينا فلوسنا. الوغ كو pour les moyens documentaires العكس ديال هاد لي زيليمون اللي شفنا. دونك عندنا فورت سيكوريتي. دونك ان موين دوكيومونتير يعني ديجا انكيسمون جايه من لانكيسمون، الفلوس الخلاص نيشان خصو يكون ان موين اللي كيدوزو به الفلوس نيشان. موين دوكيومونتير كاين لو مون دوكيومون. دونك هنا في هاد لي موين هادو كنستعملوا دي دوكيومون اللي كيغارونتيو ليا لو بايمون. دونك كو élevé سون هاد لي موين هادي سون كوتو، دونك لو كو ديالهم طالع بزاف. عاد لا بروسيدور ديالهم لونت كتاخذ لنا بزاف ديال الوقت، و كتكون عندنا انترفونسيون دي زوتر اكتور كي غارانتيس لو بايمون افيك دي دوكيومون. دونك دوكيومون خاصه فيها اس معليش. دونك الفرق بيناتهم قلنا في لونكيسمون كتكون لا سيكوريتي فيبل بارابور الدوكيومونتير كتكون سيكوريتي فورت. لو كو في لونكيسمون كيكون هابط، في الدوكيومونتير كيكون طالع. La durée, l'encaissement rapidement avec شي دغيا كيدوز، alors que le documentaire كياخذنا بزاف ديال الوقت. و pour les garanties l'encaissement ما كتكونش عندنا لا garantie، alors que في الدوكيومونتير كيكون عندنا دي دوكيومون كي غارانتيس هاد لو بايمون هذا. دونك وشكون هاد لي دوكيومون عاوتاني شكون كيتكلفوا بهم des acteurs اخرين étrangers, généralement les banques, la banque d'importateur ou la banque d'exportateur.
دونك هما اللي كيتدخلوا معنا. داكشي باش كيكون لو كو كيتزاد لو كو، كيكونوا لي فري ديال هاد لي بنك هادو خصهم يتخلصوا على بريستاسيون دو سيرفيس ديالهم. دونك داكشي باش لو كو كيكون الفي. ديما في الموي دابا نشوفوا المهم ديما في لي مويان دو بايمون. في لونكيسمون عندنا ثلاثه اللي هو سويفت. سويفت هو ان فيرمون بانكير. لابريفياسيون ديال سويفت هي سوسايتي وورلد وايد انتر بانك فور اوف فاينانشال اند تيليكومونيكيشن. سويفت فيرمون بانكير، دونك بحال شي واحد عطاك النيميرو لو ريب ديالو وكتهضر مع البنكي ديالك كتقول ليه الكونت الفلاني الفلاني عطيه لا سوم، حتى عنده لا سوم اكس زعما لا كونت ديالي يلزم الكونت ديالك ويحطها في لو كونت اللي عطيتيه ديال السيد اللي تتعامل معاه. لو شيك انترناسيونال، دونك سي ان شيك ولكن كيتسمى انترناسيونال حيت انا كنتعامل على انترناسيونال، كنتعامل مع دي كليون على ليترونجي يعطي، وهذوك لي كليون كل واحد فيهم كيكون عنده كونت بانكير ديالو في لا بنك ديال الدوله ديالو. دونك داكشي علاش ان شيك انترناسيونال. افي دو كوميرس كيف قلنا في ليبيزود اللي داز لي زيفي دو كوميرس عندنا جوج، عندنا لا ليتر دو شونج والبيي اوردر. دونك هادو لي زيفي دو كوميرس كيعطيهم ليك لو كليون كوم كوا انك راه كتسال الفلوس، تقدر تبيعهم، تقدر تسنى، تقدر تخليهم عندك توصل لو ديلي دو ريغلومون وتمشي تعطيهم ليه هو يعطيك فلوسك لي بغيتي. سينون دوزو لي مويان دوكيومونتير كاينين فيهم جوج، كاين لا ريميز دوكيومونتير اوكي لو كريدي دوكيومونتير. دونك كاين لا ليتر دو شونج ستاند باي، ولكن هاد لا ليتر دو شونج ستاند باي كيبقى ان مويان دو كوفرتور ماشي ان مويان un moyen de garantie ماشي un moyen de paiement. ما كيكونش moyen de paiement حيت هذه déjà c'est un contrat tout à fait différent là le contrat commercial. donc غير un moyen de garantie. دابا غادي نشوفوا كل المهم نشوفوا علاقه هاد لي مويان دو بايمون مع لا كونفيونس ومع لا سيكوريتي انت كنستعملوهم. دونك كيف كنشوفوا دابا تافيش عندنا لا سيكوريتي ولا كونفيونس. كل ما نازلين لتحت اش كيوقع؟ كنبداو من لو سويفت كنتبعوا لو شيك لي في دو كوميرس لا ريميز دوكيومونتير لو كريدي دوكيومونتير لا ليتر دو شونج ستاند باي. الا ما حدنا كنزلوا من سويفت فيغ لا ليتر دو شونج ستاند باي اش كيوقع؟ لا كونفيونس كتكون نازله ولا سيكوريتي كتطلع. دونك كل ما نزلنا من سويفت فيغ لا ليتر دو شونج ستاند باي لا كونفيونس كتنزل و لا سيكوريتي كتطلع. سيتادير دونك برونون ليكزامبل ديال سويفت. سويفت ان فيرمون بانكير لا كونفيونس في الاول قبل ما نزلوا باش قبل ما نزلوا فيغ لا ليتر دو شونج ستاند باي لا كونفيونس كتكون طالعه. شوفوا لا فليش منين باديه من جهه البلوس. دونك انا هذاك الكليان انا كنثق فيه بزاف. علاش كنثق فيه؟ حيت جينيرالمون كنكون ديما تعاملت معاه بزاف المرات وكيخلصني. دونك بيناتنا الكلمه دونك غير خلصني حيت غنختاروا لو سويفت حيت موان كوتو او رابيد يوصلوني الفلوس في نفس النهار غابيدمون في نفس ميم با اون اور يوصلوني الفلوس وغنخلص ان مينيموم دو كو. دونك ما غنخلصش بزاف ديال الفلوس بيسكو انا كنثق في هذاك الكليان. ما كاينلاش نضيع الفلوس نضيع الفلوس ونسخسخو ونزيدو عندنا الوراق ونزيدو عندنا لي فري باش نغارونتيو لو بايمون بيسكو كنثق فيه عرفتو غادي يخلصني. دونك غنختار سويفت. هنايا لا سيكوريتي قلنا منين باديه من جهه الموا. سويفت لا سيكوريتي ديال هاد لو موين هذا فابل الي فابل. لا سيكوريتي ما كايناش الفوق، نقدروا نقولوا ما كايناش. il se peut que انا دوك الفلوس ما يوصلوش. دوزو مثلا لو شيك انترناسيونال. لو شيك انترناسيونال حتى هو كاين الفوق. دونك لا كونفيونس حتى هي باقي القراب لو بلوس. لا كونفيونس كاينه ولكن ماشي بحال سويفت. ولا سيكوريتي لا سيكوريتي نازله شويه. علاش نازل؟ حيت باقيين جهه قرابين لو موا. علاش الشيك كاينه فيه ما كاينش فيه لا سيكوريتي بزاف؟ حيت الشيك سي با ان موين دو غارانتي. في المغرب كيعتبروه ان موين دو غارانتي وميم ماشي موين دو غارانتي في المغرب. ولكن الفرق بين المغرب ومثلا اوروبا، وفي المغرب الا عطاك شي واحد لو شيك سون بروفيزيون، عطاك الشيك ومشيتي دفعتي للبنكه وما فيهش الفلوس، عندك الحق تمشي تدعيه في المحكمه الابتدائيه. دونك الا ما عطاكش فلوس كيدخل الحبس. ميم سي يعطيك فلوسك
تيدخل الحبس وخرج عليك فلوسك حيت اخترق القانون كيتسمى الحق المدني، هذاك الشيء كيدخل الحبس. الوغ كو في لي زوت في دوطخ بيي بحال مثلا فرنسا ما كيدخلش الحبس، كيوقعوا عليه غير مشاكل مع البنكه، كيتحرم من الكريدي، كيتحرم من الكارني تشيك بوندون واحد 4 سنين، ولا الكريدي اوسي بوندون 4 سنين وكيخلص دي بيناليتي. دونك هادشي اللي كاين، ما كيتشد لا في الحبس لا والو. دونك داكشي علاش سي با ان موين دو غارونتي. سي جامي بغينا نخدموا بلو شيك انترناسيونال، بحال في واحد الامتحان كنت شفتو l'entreprise il est face à exporter les marchandises ديالها للتخوا ديال لي كليون، واحد سينيغالي، واحد اسبانيول جو بونس هذاك الثاني، والثالث اندونيزيان. المهم عندنا حنايا هو داك الاسبانيول قال لك عنده ان بوفوار دو نيغوسياسيون كثير كبير. علاش عنده ان بوفوار دو نيغوسياسيون كبير؟ ما قالوش لنا هكذا، ولكن قالوا لنا انه يقدر يتعامل مع دي فورنيسور اوروبيان قراب ليه، وهو الى لابيتود باش انه كيتعامل بلو شيك، ديما كيخلص بلوتو بلو شيك. دونك حنايا باش نتعاملوا مع الكليان هذا ما نقدروش نفرضوا عليه لو موين اللي بغينا. علاش؟ حيت هو عنده دي فورنيسور، ديك السلعه اللي غيشري عندنا حنايا في المغرب، كاينين دي فورنيسور في اوروبا كيبيعوا نفس السلعه وغيتخلصوا عنده بداكشي اللي بغاه هو بلو شيك. دونك حنايا هنا غنبروبوزي عليه دو سوليسيون، دو شوا، سوا يخلصنا بشيك انتربريز ولا يخلصنا بشيك سيرتيفيي. ماشي شيك بسميتو هو شيك دونتربريز، هو لو شيك اللي بسميت لونتربريز باش اوكا او ما كانوش الفلوس كتاتاكي لونتربريز، دونك كتبقى تابع قضائيا لونتربريز. سينو شيك سيرتيفيي، اشنا هو شيك سيرتيفيي؟ كيعمر هو لو شيك بداك لو مونطون اللي فاكتوريتي اللي بغيتيه انت يخلصك به، مثلا نقولوا واحد 100 مليون، كيعمر هو لو شيك ب 100 مليون وكيدفعها لا بنك ديالو. ملي كيدفع لا بنك ديالو لا بنك ديالو اش كدير؟ كتفيريفي لو كونط ديالو واش عنده ديك 100 مليون ولا لا. الا عنده كتبلوكيها ليه وكتعطيه ان سيرتيفيكا. داكشي باش كيتسمى شيك سيرتيفي، ان سيرتيفيكا كوم كوا راه كاين لو مونطون ديال 100 مليون في الكونط ديالو راه بلوكيناه ليه. كيعطيك انت داك الشيك سيرتيفي، كتصيفط ليه السلعه ديالو وكتمشي انت تدفع داك الشيء، كتضمن فلوس، كتشد فلوسك. دونك فهمنا دابا علاش لو شيك سي با ما كايناش لا سيكوريتي بزاف في لو شيك. دونك لي فيت كوميرس عاوتاني لا سيكوريتي حتى هي باقا جهه لو موان، باقا قليله، ولا كونفيونس كتكون حتى هي قليله، بلوتو ما كثيراش بزاف. المهم كاينه لا كونفيونس. الوغ كو دابا ابارتيغ من لا ريميز دوكيومونتير لا سيكوريتي غادي وتتزاد، غادي وتطلع لا سيكوريتي. امتى كنستعملوا لا ريميز دوكيومونتير؟ الا ما كانتش الثقه، ما حد الثقه بيني مع الكليان كتكون قليله، جو دوا شيرشي لا سيكوريتي ماكسيمال، لو ماكسيموم بوسيبل دو سيكوريتي. لي مويان اللي كيكونوا بلو سيكوريزي هما ابارتيغ من لو ريميز دوكيومونتير، كريديت دوكيومونتير او ليتر دو شانج ستاند باي. دونك لا ريميز دوكيومونتير كتكون فيها لا سيكوريتي طالعه ولا كونفيونس كتكون هابطه. كريديت دوكيومونتير ما كايناش لا كونفيونس، كاع لا كونفيونس ما كايناش. لا سيكوريتي طالعه بزاف، كاينه لا سيكوريتي بزاف. كريديت دوكيومونتير اشنو كيوقع؟ مثلا انا اكسبورتاتور وبنتعامل مع واحد الكليان، كيقول لي الكليان صيفط لي السلعه عاد نخلصك، حيت هو عند بالو انا الا عند بالو الا صيفط لي الفلوس في الاول ما غاديش نصيفط ليه السلعه. وانا اش كنقول؟ هذا بيسكو قال لي صيفط لي السلعه عاد نخلصك، يقدر توصلوا السلعه وما يخلصنيش، حتى انا كنقول ليه صيفط لي الفلوس عاد نصيفط لك السلعه، خلصني عاد نصيفط لك السلعه. دونك كنبقى هكذا عندي عندك تحت فينا ما كيدير شي حاجه، وانا خصني هذاك الكليان خصني نبيع ليه، خصني ناتيريه عندي، حيت الا بعت لي هذه المره غنعاود نبيع ليه مره ثانيه، مره ثالثه، مره رابعه. دونك خصني نشد واحد الكليان. دونك كان بروبوزي عليه لو كريدي دوكيومونتير. هاد لو كريدي دوكيومونتير كتكون لا بنك ديالي مع لا بنك ديالو. دونك كي دوموندي كي يهضر مع لا بنك ديالو باش يعطيه ان كريدي دوكيومونتير. اون فوا لا بنك ديالو كتاكوردي ليه هذاك لو كريدي دوكيومونتير، كتعلمنا حنايا بلوتو، كتعلم لا بنك ديالنا، ولا بنك ديالنا كتعلمنا، كتقول لنا كوم كوا راه السيد عنده لو دروا في ان كريدي دوكيومونتير. غير هو دو بريفيرونس خصو يكون كريدي دوكيومونتير irrévocable et certifié. نهضروا على هاد irrévocable et certifié في الجروب. دونك كوم كوا كوم سا كنغارونتيو انه غادي نتخلصوا. دونك ملي كيكون كتوصلنا بانه عندي كريدي دوكيومونتير، كنصيفطوا ليه لا مارشانديز وكنشدوا لي دوكيومون ريلاتيف لهاد المارشانديز، او مينيموم كيكونوا جوج دوكيومون ديال البروبريتي دو مارشانديز بلس دوكيومون ريلاتيف للترونسبور. دونك كنسدهم كنصيفطهم لا بنك ديالو، هو كنقولوا ليها ها هي ها هما لي دوكيومون ريلاتيف على مارشانديز،
ما تعطيهمش الكليان ديالك، علميه بان لي دوكيومون وصلوا، ما تعطيهم ليه حتى يخلص ولا يتونجاجا في الخلاص. اون فوا كيتونجاجا في الخلاص ولا كيخلص كتعطيه لي دوكيومون وحنا كنشدو الفلوس ديالنا ولا ليتر دو شون ستاند باي. راه غير ان موين باش نغارونتيو لو ان كونطرا اللي كيمكننا اننا نضمنوا لو بايمون يوصلنا حنايا. دونك وصلنا لا فان ديال لا فيديو، جو فو سويت لو بون كوراج. غادي نكملوا في الجروب ديال الواتساب ديال الريفيزيون، وغادي نهضروا حتى على نشوفوا دي زيكزامبل ديال الامتحانات، وغادي نشوفوا كيفاش كيتخدموا الامتحانات.